Production, Router Web Production, une série d'émissions sur nos artistes, que vous soyez chanteur, musicien, peintre, plasticien, etc., etc. Que vous ayez le cran de venir nous rejoindre et de parler de vous, c'est le portrait d'artiste. Portrait d'artiste, vous remercie de votre fidélité et surtout n'oubliez pas, aimez et surtout commentez. Tout de suite, nous allons à l'encontre d'un artiste. Chers téléspectateurs, bonjour et bienvenue avec Router Web Production. Nous accueillons un artiste de la chanson raï, Cheb Ardouane, donc dans cette interview portrait d'artiste. Ardouane, salam alaikum. Salam alaikum, Hamid. Alors tout d'abord, c'est un plaisir de te recevoir, cette fois-ci pour la télévision. D'habitude, c'était à travers la radio. Et aujourd'hui, c'est pour la TV. Donc on va un peu parler de toi, de ta carrière, de comment tu es arrivé à la chanson, etc. Donc tout d'abord, essaye de te présenter à notre public. Salam alaikum ومساء الخير عليكم. وصافي ان غرون بليزير رانا مع خونا حميد اللي عرضنا في هذه الحصه تاع في مارسي. مرحبا بك. وحميد ودار لا راديو غازيل هكا. وحميد مون امي صافي 2005 2006 2007 فوتنا بون مومون في مارسي وقت الحفلات كنا نديرو في روديا بالاس كنا نخدمو. لا بال ايبوك. لا بال ايبوك اللي كانوا شابين وقت حباني ميريك و كما قال لك هذه حميد. Alors كيفاش أردوان تو دابور دخلت الميدان تاع الغناء؟ الميدان تاع الغناء دخلت له بغيته. كنت نقرا كنت نقرا ونبغي الموسيقى تاع الراي كنت نسمع مرحوم حسني الشاب نصرو الزهواني عثمان هادو لي شونتير تاع ولاد حومه تاعنا. فاهم سي كي ديت دار الحياه بوفا مسكره كاين الناس يعرفوه. وليت انايا كيما نقولوا اختاريت حاجه كنت نغني بغيت هكا شغل نغني غير هكا مع صحابي برا في الاعراس الصغار كنفوت هكا. انا فات كنت كيما نقولوا عمرت الالبوم تاعي الاول عمرت تاع كلشي ولا نورمال. ان كلاني عمرتها 2003 عمرتها كلشي ولا نورمال مع المرحوم تاج الدين رحمه الله عليه. كي عمرته خرج الالبوم كلشي ولا نورمال كلشي ولا نورمال رضوان كنت تسمى كنت باين في وهران تسمى دوك انا بنت في وهران تاعك كلشي الالبوم تاعي الاول درت سكسي شباب ابري في الزواج الالبوم تاعي وهي جوستومون كلشي ولا نورمال بارابور ا كوا جوستومون ليدوكاسيون زعما كلشي ولا لا شغل زعما حنا شغل كلشي ولا نورمال نو سون اوفير شغل نتحكم معاك نورمال نبغيها نورمال ما كاش شغل تاع ايبوكريز نحشي الواحد ولا تسمى الرساله هذه الرساله بديتها للبيبليك باللي انسان يقول الحق ولا كان مرا بيان سور. هذه من بعد عمرت خساره فيها ديك نديرها درت ان طوب اي رضوان يبان زدت عمرت لابوم الثالث حباني ميريك كانت حباني ميريك وكانت كان مع مريضه طلياني جوزيفين كنا حباني ميريك جوزيفين طلعت باريس زينيت هو ما لقيت شعبيه كبيره قلت انا هادو تاوعي خلعت قلت هادو كاع يبغوا رضوان. من بعد عمر جامي نولي لها منا كتبت الريبير قلت انا عندي ان ستيل تاعي سبيسيال ما نغنيش كيما يغنوا الناس تسمى عندي ان ستيل. وليت انايا كان الاولى ذاك الوقت كانت شابه خيره شاب عباس شاب رضا شاب جلول ثاني كان بلال شاب بلال تاعنا وكنت نكونكيري فيهم دخلت في وسطهم ولينا نخدموا ثم من تماك اختاريت ان شوما قلت تماك صحيح انا هو شونتير تاع دوغاي ولي نجيب لي باغون نخدم ونعملها. جوستومون لي باغول ديرهم نتايا ولا عندك باغولي؟ لا اسمح لي كان عندي باغولي تاعي نذكروا بالخير بوانا ميموزا كنا نتعاونوا. كان تاج الدين رحمه الله عليه كنت انا بوعلام وانا كاين غناء اللي كنت ديجا مغنيه افون في الديبيتون اللي كنت ديبي عاودته موديرن مع تاج الدين. كاين غناء تاع لي بارولي كيما حباني ميريك جامي نولينا خدمناها حنا ثلاثه. انا قلت معيط عليها فورني الاخر يقول جامي نولينا ثم خدمناها كاع اونصومبل ودرناها اغنيه على اخر باسكو كتخلونا نخدموا ماشي وحدي نخدم كنا حنا عندنا ليكيب تاعي واحد يعاون واحد. دروك ما تجيبش انا كيما نقول ليكيب تاع قديمه هذه توخر عليك كيما نقولوا ما تجدين وقع لك بروبليم زعما
كل واحد يقول لك انا حبس الموسيقى، واحد يقول لك انا حبس باغول، واحد حبس منا، ما كاش مشكل. لقيت وحدي من بعد ريحت عام ما غنيتش، عام شغل ما غنيتش، شغل كاع من بعد وليت لهم بالاغنيه تاع الاخرى تاع لو كانوا يجيبوا لي ليستا مع قاسيمو تاع مدريد ما تماك عاود وليت لوغوتو تاعي بشويه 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 ربي جابها في الصواب، عاود حيد اسمي من جديد. هذه وكاين الناس راهم يقولوا بلي رضوان ماركش في الصوب ماركش منا، دوك ماشي مانيش في الصوب، هي البروبليم. دوك حنا ما نجمش نغني مانيش باغي نغني نابورت كوا، دوك نغني لك انا حبه مليز مع بوشونه، دوك حنا غنينا ولفنا غنوا شكون اللي خسر؟ انا ولا انتيا كنا نغنوا لي شونسون دامور سوفرونس كاع ما عرفتيهاش، انتيا حباني ميريك، انتيا حباني ميريك ليستوار تاع حاجه ولا انتيا شابه، انتيا شابه الناس داروا فيها بوليتيك حباني ميريك لا حباني ميريك انتيا شابه باسكو النيميريك كان في بلادنا في الراجل كان جديد سي اوبليجي نعيشوا بالواقع. بدلنا في 2014 نعيشوا بكسمهم ايوا سي سويت ولي بارول كل وقت نعيشوا وقته، ولي بارول هي توجور انسان كيغني شونتور دو راه يغني يسوار دامور زعما دابز مع مرتك كما نقولوا صوتها ونطردها تفكر ولادها نبكي عليها. هذه Et justement, Erdogan est sollicité aussi dans le monde par rapport aux Algériens qui sont par exemple aux États-Unis, en Suisse, en Belgique, en France, etc. Quelles sont les grandes villes où tu as pu chanter? Ça dépend. Les grandes villes européennes, hein, في l'Europe. Ça dépend. الامريكان تروح لبلجيك تروح للسويد، ça dépend وين يكون. وهذه الدنيا وهذه هذا ربي وين يكتب لك تغني تبع غير الله تعالى شي يقول لك وين يكتب لك تغني. دون ان بيبليك كبير كيما هذا صافي ان غرو بليزير تقول مازال ثاني باسكو حنا نخدموا كيما نقولوا لالجيري تاعنا، نجيو فرنسا لي زيميغري تاعنا هاودوك ثاني لي زارجينيان مشتاقين لشونتور دوراي باش يروحوا يهودوا البلاد ويقسموا يعاود يولي. لا تهود تجي عندها انت تفرح البيبليك تاع لي زيميغري عايشين في فرنسا بارتو في بلجيك في الامريكان كاين لي زيميغري وي لا سويد كاين وين تروح تلقى لي زارجينيان ما لاسكا اسكي تروح حتى لاسكا كاين هذه ما تخلعش كاع دروك تما انا بروحي انا نشوفوا التلفزيون في البولا في يلعبوا الجيري نشوفوا التصاوير قال هذا في الانجليز كاين شعبيه انا تاع الجيري قال هذا في امريكا كاين شعبيه صافي انغرو تسمى شعبنا حنا لي زارجينيان شو مطايش قاعد بارتو سي بور سا تما وين تروح تما تغني في بلادك. Et Erdogan justement combien tu as d'albums au jour d'aujourd'hui? Combien d'albums عندك؟ شحال عندك من أشرطة اليوم اليوم؟ عندي قريب زعما هي نورمال عندي غادي نقول لك غادي تقول لي تنخلع باسكو انا عندي كل سي دي فيه 8 اغنيات كاع شابين 8 اغنيات كاع شابين 1 2 3 4 5 6 7 8 كاع شابين كاع سكسيات تما غادي انا بروحي ما نجمش نقول لك غادي نحسب لك بالاغنيه ايوي باسكو انا كي كنت نغني 8 اغنيات ماشي غني اغنيه واحده شابه والاخرين نشكل قال هذه اغنيه سكسي نو حنا كنا نبازيو على 8 اغنيات كاع شابين ثم كي تفوت لوطو تسمع جامي نولي لها تفوت لوطو تلقى حباني ميري تفوت لوطو تلقى سوفرونس تحسب شونتير واحد هو شونتير واحد تحسب 10 راهم يغنوا خاش علاه كانت الخدمه كنا نخدموا وكانت النيه ثاني النيه كنا نحرق ما كاش كاين انترنت وي كانت كاسيت وكي كانت كاسيت كانت البنه شابه درك انا في انترنت درك انا حمو في انترنت واحد يحط روحه يغني بعد يقول لك كلام ماشي مليح نورمالمون نوصل صحاب لي زانترنت لي زابور فيسبوك كلشي ماذا بهم خويا حالي يقولوا غير حاجه شابه باسكو الانترنت غادي تشوفها اختها امها جداتها عمتها فاميلتها ماذا بهم يقولوا غير كلام شباب حلو باسكو علاه دوك لي جو عندك شي فلان شاقل هما طيحوا ديسكري اون كاشيت مي بين وجهك قول ما عجبكش هذا الشونتير دي فوا كاين واحد الناس يعايروا الشونتير في الانترنت ما عجبكش هذا الشونتير انت ما عجبكش انت وراه المشكل ما بغيتهاش انت بس علاه تعاير انا دي فوا كنت في بلاد الخضراء سمعت انترنت خرج واحد يعاير في الشونتير منا انتوما ماشي ولاد فاميليا ماشي اصلا حنا ولاد فاميليا حنا ماشي حنا ولاد فاميليا ملي قاعدين حامد معاك حنا في رحبه حنا ثاني عندنا ديارنا عندنا تصيلتنا عندنا والدينا عندنا جدودنا عندنا صوالح شاوا لا حنا رانا نغنوا نديروا هذيك الرساله بور نضيفوا على لي جا مساكين هاو بيسقسيك واحد جا يسمع ماريكان ولا يسمع شبردوان يسمع لي بارول تاعنا يسمع واحد يكون يبغي وحده نداووه بالهضره واحد متزوج طلق مع مرته نداووه نردوهم واحد سمع في ولاده نردوه يبغي ولاده
هذا الاستوى تاع الراي، هذا هو الراي. الا حاجه اخرى كاينه قولوها لي حنا. هي جوستومون الراي كيف دير جوستومون لافي تراي مون افي سون افي. هذا الراي ماش باغي يفهموا هما حاسبين الراي زعما الراي كاين ناس واحد الناس يحسبين الراي زعما غير طيح. نو مسيو، الراي تراي على انسان تقول له بلي زعما غادي ترجع او تراي عليه تقول له نو كيما اغنيه تاع نصوتها ونطردها نصوتها ونطردها تفكر ولادها نبكي عليها دوني ندلق عليها دوني سامحها دوني السيد شو يدير يسمعها يقول لك والله العظيم راه طبعا نحفظ ونولي لها ونسمح لها ونسمح ولادي باسكو راك فاهم علاش ولا واحد المطرة ديجا طلق بزاف طلق بزاف على طلاق. دوك حنا شونتير نورمالمون حنايا نردوا المجتمع باش ما يكونش طلاق بزاف. هاو الناس تولد وتتقيس الولاد يسمع في ولادنا نورمال. انت شونتير يدير سيدي يكون داك السيد منرفي داويه انت تهضر معاه تقول يدير سيدي تاعك تسمع هكا دوني سمح الدنيا ولادي مساكين ها راك ديجا عالجت بغنيه تاع راي عالجت ان كوب بغاو يطلقوا. هذا هو الراي. حاجه اخرى الا كاش حاجه اخرى يعرفوها هما يقولوها لك. هذه راه ماشي سوفاج ولا حاجه يقول لك سوفاج. جوستومون رضوان لا نوتوريتي سيتادير جهه الجيران الحباب لي زامي نتاعك من كنت صغير واش تيخمو درك لهاد لا نوتوريتي رضوان اللي كنا نعرفوه معنا في الحومه رضوان اللي حنا نشوفوه في التلفزيون حنا نشوفوه نسمعوه في لي راديو نشوفوه في لي سي دي كيفاش زعما تابخي هذيك لا نوتوريتي؟ يا خويا انا عندي الحومه تاعي مدينه جديده وعندي سطوان وعندي طحطح هذه وعندي بلاطو وهاد صوالح باسكو حنا ملي كنا صغار ما كناش نريحو غير في حومه رضوان. حنا بكري كنا صغار زعما نسكن في مدينه جديده زايد في مدينه جديده نروح نريح في سطوان عندي لي زامي تماك سطوان عاود نروح البلاطو عاود نروح الناجح عاود نروح سان بيير عاود نروح كومبيطا تما حنا من كل حومه عندنا احباب وهذوك احباب كيشوفوا رضوان بالتلفزيون كلشي رضوان معاهم هما انا كي نتلاقى مع صحابي معاهم هما رضوان ومع تانيك مع الشعبيه تاعي اللي بغاتني ما تعرفنيش نقول من العاصمه من الباتنا من البسكره تاني رضوان باسكو هادو بغاوك هما اللي فوطاو عليك خاطر هما فوطاوش عليك هما انت كاع ما كاش رضوان. هادو شونتير غادي يوصيهم باللي هادي لافريم وتفريمي ودير سلسله تاع الذهب ودير هكا ودير هكا هادو غير يسموه باسكو هذاك انسان هذاك كون ماشي هو انت والله ما تبان في التلفزيون ما تبان في حاجه باسكو دو لابار الشعبيه البيبليك هذا اللي فوت عليك هو اللي تحترمه بزاف اللي تحترمه باسكو هذا هو الشيعه تاعك هذا هو الراس تاعك اللي يطلعك وهوديك يطلعك دروك خرجوا شونتيرا ما نقولش اسماواتهم راه كيما نقولوا غنوا يشيع منا يفريم على واحد يبغيه تمشي هكا ولوط ودير تكبر ماشي مليح. الناس راه واصله للمريخ ويضرب معاه يحط راسه مؤلف تاع كتاب كي يهضر معاه شعره شايب وشعره طايح يهضر معاه يقول لك وي مسيو قال لي باسكو لا حايج قال لي وخدم تاع ابار والهضره ابار وجوارينك ابار داركم ابار صحابك ابار كل واحد تعطيه هو باسكو شونتير هذيك مخك ديك اسمع على 200 باسكو تحت شونتير صاي شحت دونك قابلها في لا كومونيكاسيون تقابلها في التربيه تقابلها باللي باش نتايا كي تلقى واحد شغل غادي الهويه اروح نلقى له شونتير نهضر معاك لا كومونيكي معاك خويا ديك حاجه مش مليحه ها دروك انا ماناش باغي نفهمو كيما نقول لك حنا واحد كيما قال غير انا ولينا كونسي تاع الناس كاين واحد الانسان يجي عندك يسلم عليك يقول لك بصح تتفريمي رضوانه بصح ملي يدخل فيك ويجمع معاك ويتقهوى معاك دونك غلط. هي بروبليم تاعنا حنا لي زابوروس وزوفو ترومبيت راه يجيو على واحد من بعيد تسمى دوك حميد دوك انت يا سملاح دوك انا نرجع نقول لا حميد ماشي لا سملاح نجمعوا في طابله من بعد تولي لا سملاح ليبوكريزي اللي وقع بزاف راهم يضحكوا لك السن تضحك للسن والكافي يخليها. دوك حنا شنو غنديروا حنا شونتيرا اللي قلنا هذه الحاجه ماذا بينا حنا كاع دي زارجينيا نضحكوا في رحبه نلعبوا في رحبه عندك واحد هو الكره نقلعوا الكره كاع هذا نبغوا بعضنا ما نصفوا القلوب ونضحكوا وكما نقولوا حنا كما نقول لا غالب كل واحد انا نهضر على روحي وكاين واحد اخر ما تعيط تقول لها ما هذه حاجه. La sympathie d'un artiste rail, Cheb Redouane, on revient dans quelques instants pour la suite. A tout de suite. ماشي سهل بهالرجلي اللي نبغيها عندها واحد تبغيه مبغاش تهدر خافتني انا الدار بروبليم اللي راني فيه ماشي سهل
لهالرجلي اللي نبغيها عندها واحد تبغيه نبغى شادر خافتني لا ننظر بسطها في قلبي ابار اللي نبغيها مازال ما تزاد ما نبدلهاش بيلي مليار نعشق فيها دعاء الزاد بلاصتها في قلبي ابار ما نبدلهاش بيلي مليار نعشق فيها دعاء الزاد نعشق فيها ونموت عليها بروبليم اللي راني فيه ماشي سهل لهالرجلي اللي نبغيها عندها واحد تبغيه ما بغاش هدر خافتني لا ننظر. Voilà donc chers téléspectateurs, on se retrouve pour cette troisième partie avec l'artiste Chambardouane et on accueille Safia donc pour Bonjour, cette troisième édition. مرحبا بك يا رضوان. Alors Redouane, nous reprenons la discussion, notre discussion toujours sur le domaine artistique de Cheikh Redouane. On essaye un peu de te découvrir et de te redécouvrir et aussi te faire découvrir à nos téléspectateurs. Donc Kaina Ronia, elle a un peu touché un peu le public. Tassi Mohamed. Qu'est-ce que tu peux nous dire sur ça? هذيك الساعة سي محمد كنت مدروك أنا كنت خدام في حفلة. حفله تسمى بشي حفله مارياج نخدموا العراس حنا كل وي واحد جا عندي واحد كيما نقولوا كبير ما راه انسان نورمال كبير عنده واحد 50 عام هكا جا عندي هضر معايا هضره هكا دوك انا ما سمعتش باش يبرع على العريس ولا العروسه باش يبرع عليهم باش يقول لي فهد دوك انا ما سمعتش مع الموسيقى كل شيء هو راح خفت انا لا هو يزعف مني لا يزعف مني زعما يقول باللي زعما كيف ما قيمنيش وما قالش العروسه كبروا بالعريس والعروسه قلت سي محمد دار عندي دوك ما نعرفش اسماء ايوي دوك انا دوك هو اسمه قدور ما نعرفش بلي اسمه قدور ايوي وحنا عندنا في عادتنا حنا واحد كيما نعرفوش برا في المرشي ولا سي محمد صافا كيقول سي محمد دوك لا كتعرف اسماء ما تقول سي محمد ولا قدور بكر ولا دوك هذا ما نعرفش اسماء مي قلت سي محمد دار عندي جا عندي قلت له واش قلت لي هي قال لي في خاطر المارياج وخاطر العروسه العريس من هنا هذا ما كان انا عاود ثانيك من تنجح سايتي ما انتربريتي على قال لك على حبه داروا قبل البيبليك اش كان يدير كان يرقص انا كنت سي محمد شادر هو سي محمد سي محمد وقعت فيها لومبيونس بصح انا مقصودي انا ثاني انسان مسلم كما جامي نخرب في صوره تاع ربي ليك ولا ربي ولا انا ماغري هكا انا بروحي انا الدين تاعنا انا اون بيرسون خا منه ما نجيش نلعب على الدين تاعنا باسكو انا انسان ميزيلمون دوك نلعب بالدين انا وانا انسان ميزيلمون جامي عندي وليدات عندي منها عندي سي لا فيغيتي دوك انا هذه الحاجه هما داروا فيها جيت انا عمرتها في سيدي سي محمد سي محمد راك كبير قد بوها وقف كالبيلي تبيلي ولات شونسون بصح انا طلقتها سمعت الناس يقول لك لا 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 قلت له خويا حبس عيط الاديتور تاعي ستوبيت السيدي ديريكت حبسته خسرت فيه خسر الهودي في دينا خسرت فيه وحبسته ديريكت ونورمال وما كاش بروبليم وانا مقصود البيبليك تاعي غادي نقولها لهم ونعاودها لهم انا جامي لافي Cheikh Redouane يلعب بالدين باسكو انا انسان ميزيرمون ونخاف من الله تعالى ونقادر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والحمد لله يا ربي ونعرف روحي انا بنيتي الا قلتها انا عمدا بيني وبين خالقي بس انا والله ما قلتها عمدا وقسما بالله ما نويتها اقسم بالله 3 مرات والله ما نويتها وليه المشاهد يشوف فيا ولي نوافي حاجه باش نقول لهم نفهمها لهم في هذه الحصه مي قلت حامد ارواح في لاكيستون هذه غادي تفهمهم نيشان باللي انا اقسم بالله ما نويتهاش ونابورت ولي يعرفها يعرف باللي نابورت انسان في مرشي يقول السي محمد حنا كي نقول السي محمد باسكو هضرتنا باسكو حنا هضرت الوهرنا اسمع لي سي محمد زعما شو حاجه انسان سي محمد شغل حنا ما نجموش حنا نعيط له هنا عيط باسم واحد اخر حنا السي محمد بالسيد موالفناها في الوهرن الانسبكتور طاهر وقالها ثانيك الله يرحمه ويوسع عليه قالها باللي السي محمد
ريسبكتابل تاع كاع. وي ايوا وهذا تاع السي محمد من بكري انا نبغوا هكا شغل مو صح ما جو ريغول با كيما قال لك غناها في دوزان كيما قال لك الملها جامي لافي باسكو انا نخدم حفلات اون فامي ونخدم لي غالا اون فامي ويجوا عندي ولاد صغار كبار كاع يجوا عندي يفوتوا الصواري معايا. انا نعرف روحي بلي واللي ما امنش يدخل يوتيوب يدير شاب رضوان يشوف الحفلات تاع رضوان في تيمكاد في جميله في منا. انا ما نزعقش بالدين وهذه ولا كاش حاجه قلتها لكم السومه غادي البيبلي غادي نقول سمحونا سمحوا. Et justement, Ardouane, ça c'est pas dû aussi à la jalousie parce qu'il y a beaucoup d'artistes ما يطلعوش يشوفوا واحد طالع عليهم ils essayent de corser يديروا عليها دعايات كوا. حميد شوف انا دروغ حنا كون نديروا على الغيره ولا جالوزي ما نخرجوش on va pas s'en sortir. غادي والله العظيم غادي تسمى غادي حنا في جماعتنا كيما غادي نهبلوا. حنا كيما قال لك واحد يبغي غير يكون غيار ولا بغضي ولا منا حنا شنو نقول له ان شاء الله قلبك يصفى والاعمال بالنيات وتنجح ان شاء الله كيما نجحنا حنا ونتمشى لهم. هذا ما كان انا ما نقولش بلي واحد غيار يدير دوك انا ما نجمش نعرف واحد غيار دارها اللي كون باسكو على كاين انترنت خاصكم شي انترنت ما يصراش لكم كيما هكا بصح معليش ربي جابها في الصواب وانا عندي ما عنديش مشاكل مع الناس ولا الحمد لله. قال لك منا ضربوهم انا ما ضربوني ما ولا شو يضربوني انا شو يضربوني انا وي كثروا عليها دعايات باسكو علاه نفهموا في الناس باللي هذا الشاب رضوان فريمون ربي عاقل ناس ملاح ومنا واللي ما عرفش رضوان يسقسي عليه وين يدخل وهرا ويسقسي على الشاب رضوان. En fait, c'était mal interprété quoi, c'est par rapport à ça. دوك انا شابين كاين ناس ما فهموهاش. هادو كاين واحد الحاجه كاين فئه راهم اللي غادي يضربوا يهضروا في كل شيء. خلوا غير رضوان انا هذه الهضره ما خلاو حتى واحد. حنا تنقولوا هادو اللي يهضروا اللي يديروا كسموا اللي يديروا النميمه والفتنه وكل شيء هذه نهضروا على الفتنه هذه اسمها فتنه. اليوم راك فهمتهم مقصودك ان شاء الله بربي ما انسان يغلط وما ديرولاش فتنه كاع انسان يغلط وشكون اللي ما يغلطش في الدنيا هذه. ما كانش بنادم كامل غير الله تعالى. الكمال غير الله تعالى هما ما راش باغي يفهموا كامل غير الله ربي هو اللي كامل. حنا كاع ماشي كاملين كيما رانا كاع ماشي كاملين باسكو علاه حنا نخلطوا دي فوا نكذبوا دي فوا نتنرفوا. انا ماشي كامل دي فوا نشكلوها دي فوا نكورجوها ومن منا وانسان كيغلط وكيغلط ويستعرف. هذه كاين الفايده يا الناس تغلط وما تستعرف وراه غير تزيد تغلط. انا بالك كيما هذه الاغنيه هذه تاع السي محمد قال انا خفت خويا نكذب عليك خفت باسكو كنت بالك سبحان الله راني نشكل انايا من بعد لا باتكون دروك هذه ستو لوسون بور موا. دوك انا جو كونترول روحي في الغناء تاعي اش غادي نغني باسكو قلت السي محمد باسكو انا ما نويتهاش هما داروها كيما ما كاش مشكل سامحوني. هي مسامحه ربي لا يسمح بيان سور سبحانه ربي لا يسمح سامحوني انا غلط نقولوا كاع انا ما غلطش غادي نحصلها في روحي انا غلط وانا درت منها سمحوا لي. وكاين البروبليم غلطوا الا كان ربي راه يسامح وانتم في الدنيا هذه ما تسامحوش هذه تما غادي نقول لكم بلي انتم مهابين. وي هذه هي الهضره. Et justement, Ardouane, on va parler un peu des nouveautés. Est-ce qu'il y a de la nouveauté qui arrive? كاين شي جديد؟ عندي جديد وعندي جديد خارج نورمالمون هاد اليامات راني معمر الالبوم مع ايديسيون افيان والالبوم شباب زعما كيما نقولوا توجور لي زيستوار تاع كيما نقولوا لو سوسيال كيما نقولوا انا نموت هي اون اتونت ما على بالهاش كاع بيا لا فاهم كاين واحد ما نكملش الاغنيه ولا خويا انا سمحي لي انا ما نجمش نغني على روحي شونتر جامي يقول لك غادي بوان نعبك الناس الغالطين اختي تغني على الشعب سمحي لي الناس الغالطين شونتر يغني اغنيه مسكين عندها بروبليم ما عنديش بروبليم انا يا ودي الناس حنا رساله كنت نقول لك بلا حميد قلت له باللي يا حميد حنا رساله تاع البيبليك حنا الشعبيه هذو نعطيهم رساله شاولا باش نهضروها نغنوها باللي كيما انا ما خويا واحد بالك عندها بروبليم مسكين زعفان ومش عباك الموسيقى تصولاش شويه على بنادم ماشي غير بريسيون الانسان يهبل الانسان هذه هي. On parle aussi de la réalité, ce qui se passe, les histoires كان عندنا كنا حميد كنا نهضروا السيجي هذا قبيله وهضرنا عليه ما دخلنا في جديد كاين جديد رضوان عندها جديد عندها من ماشي غير سي محمد درتو عليها كسموا ولا سي محمد خاطي انا ما شفتش بزاف على سي محمد خاطي سي محمد هذه داروا فيها حنا قلناها كما فهمتك بلا حميد والحمد لله يا ربي
كيما نقول لك راني نقول لهم ونعاود لكم باللي انا ما نويتش هذيك حاجه، باسكو انايا نعرف الله ربي، نعرف محمد، نعرفوا كاع الدين تاعنا نعرفوه، خاطش انا ما نشكلش راني ماجور فاكسيني. راني ماجور فاكسيني، نعرف لي شوما تاعي ونعرف ربي ونعرف شي يقول الله تعالى، ونعرف مقادرين الدين تاعنا، مقادرين الدين تاعنا مقادرينه. كيما يعني وجع على سموه هذه هي ونورمال كلشي يفوت. كيفاش هذيك حبه نيميريكي درت بها سوكسي كبير هذه حبه نيميريك هذيك حبه نيميريك نقولوا وعلاش حبه وعلاش حبه نيميريك؟ ودوك حبه نيميريك باسكو كيما نقولوا حنا في وهر حنا نقولوا حبه، وفي عنابه يقولوا كعبه، وفي الشاويه يهضروا حاجه اخرى، وفي التزويزو يهضروا حاجه اخرى. حنا وهر نقولوا حبه، وحبه هي حبه كيما نقولوا كعبه كعبه نيميريك، زعما تي شابه تي كيما نقول لك عندك ان بون زو. ونيميريك بكري كان جديد، ونيميريك شاف فيه ليماج تاعه ليماج اش دي. خلوا هذه امراه كعبه اش دي باسكو سي فري. علاش نقولها؟ علاش ليستوار؟ خاطش ما يفهموش ليستوار. كي شفتك لو بروميي جور يا فريمون اختي ما قديتش، وليت كي داك المهبول، وليت نهضر غير عليك. هاتي كعبه نيميريك. Alors, donc, justement, les chansons engagées, est-ce que tu as pensé, c'est-à-dire les chansons engagées au niveau de la politique, par exemple, كيفاش راه عايش الشعب، كيفاش العيشة كاينة، est-ce que tu as eu déjà pensé à chanter ces chansons, c'est-à-dire des chansons engagées؟ ما عمري ما خممت فيها. جامي. ما خممت فيها وجامي نخمم فيها، باسكو نفهمك علاش. باسكو انا شونتر دو راي. انا شونتر غني راي، وكما نقول لك هاد الصوالح تاع البوليتيك صوالح هادو انا خاطر نكذب عليك زعما سي لا فيغيتي الحق ولا كما مر خاطيني بوليتيك. انا انسان شونتر دو راي، عندي بيبليك تاعي ربي تاع انا من وقت حباني ميري كلشي ولا نورمال، وليت نغني دي زيستوار لي صارين البيبليك تاعنا افيك لي فام افيك لي بيبي، راك فاهمني؟ بصح باش تدخل في السيجي كيما هذا اللي انا ما نعرفلاش وندخل روحي في مشكل، انا خاطئ. انا كما نقول لك جاي عايش عيشه تاع مغني وبس. حاجه بوليتيك ولا البوله نسبورتي البوله ولا حاجه ولا ما كانش حاجه. سي فري كنا ومعنا كنت ندير سبور، ندير سبورتي لا لوت المصارعه. جا خونا محمد تيكس وبلال كانوا بكري يديروا معايا المصارعه الرومانيه. الله يبارك. راك في هذا البلاد تاع مارسي، ومحمد تيكس تاعنا عايشين في مارسي، سي لي زامي انتيم تاعي في البلاد هنا في مارسي. هذه انا بوليتيك ولا مغني بعد عليك. بعد سي الله غالب. تري بيان. باسكو لا عمري ملي كنت صغير ما طلعتش في هاد الصوالح، طلعت انا قريت ما باش قرايه بغيت غنى، وليت مغني كيما بغيتها لقيتها، وراني مغني تاع دو راي خاطيني. كيما نقولوا يجيبوا لي صوصو تاع بولا، راجل هذيك حد ما قال احد، باسكو بولا سي ليكيبراسيون تاعنا. يجيبوا لي كيما انا وجدت اغنيه تاع كوب دي مون بنغنيها تاع بولا تاع شعبيه تاع انا الصوالح هذو ما نجمش نكذب عليك. كل واحد عنده الريون تاعه، كل واحد شاكا سون غوت. كل واحد الغوت تاعنا، عندي غوت دو راي نداوي المجتمع، الشعبيه تاعنا كانوا يديروا الغناء اللي يبغوا لي جان، هذه هي باش يرقصوا ويضحكوا ويلعبوا صايد. Justement, Louane Mouchtaï Bari comme musique, quelles sont les tendances musicales? Est-ce que la chanson française, par exemple, il y a des chanteurs qui suivent Julio Iglesias, il y en a d'autres qui suivent... بكري أنا كنت نسمع لا فيغيتي زعما ماشي واحد يكذب على روحه، كنت نسمع كلود بازوتي. باسكو علاه يعني لي مون فرونسي يفهموا. Je suis algérien et je le reste. شوف ماشي مانيش حافظ غناه، زعما شغل نسمعه باسكو علاش؟ كلود بازوتي علاش؟ باسكو هو بروحه مي حضرنا حنايا على الشونتير الشاب حسني الله يرحمه ويوسع عليه والشاب نصرو، كانوا يدوا الغناء من خوليو وصوالح هذو نسمعوهم بالعربيه. وكي نسمعوهم بالعربيه سي اوبليجي غادي يو فلان تاخوني تاع خوليو او تاع نصرو صافي ان غرون بليزير. وي كيما دروك نهضروا بيان دو خوليو ولا كلوز بازوتي كانوا يدوا من عندهم غناء. شكون هما لي ستار تاعنا كيما الشاب حسني الله يرحمه ويوسع عليه الشاب نصرو كانوا يديروا اغنيه نسمعوها كنقولوا اغنيه من هذه حبك تسمعها في عند كلوز بازوتي ولا خوليو كل يوم نصبوا هذا عليها باش تولي مغني. ديجا الاولى من الاولين تكون سامع لي زونسيان، تسمع لي زونسيان وتغني غناهم، وتغني غنى تاع الشاب حسني، وتغني غنى تاع الشاب نصرو، وتغني غنى تاع الشاب الزهواني وشاب عبد الحق بشنات وقاعد باش عادك تخرج انت مغني تولي عندك كان ستيل. باسكو كوما تفوت على الشام هادو
ما تخرج مغني كي غتغني اش غتغني اللي اوبليجي تغني ولاد حسني رحمه شمس والشيخ فتحي كانوا عندنا بزاف شونطار بزاف حنا كنا صغار وهما كبار عندنا كنا ندو من عندهم نغنوا غناهم من بعد حنا بعد باريطا ولينا حنا مغنيين ونجيبوا لي بارو نكتبوا ندو من عند هذا ندو من بعد دخلنا كما نقول لك تقينا نروح نغنوا حباني امريكا شاب نصر يسمع يقول لك ارض شاب رضوان شاب نصر الله وتحومتنا وصاحبنا الله يذكرهم بخير هذا كون بخير في الامريكان هو سمى شغل حنا كنا نعاودوا غنى تاعه من بعد حنا ما وليش نعاودوا ونجيبوا لي باغول ونكتبوا ونغنوا غنانا دوك هما شاعوا بلي باغول تاعهم وحنا نشيعوا بلي باغول تاعنا شاكا كل واحد الوقت تاعه هذاك وقت كانت سونتيمونتال كان منا كانت الناس مازال هذوك تاع بوست هكا كل ندقان هكا بحبك ونبغي كل شيء درك ما بقى درك اش بقى درك راهي ديريكتومون يبغيها وتبغي يتزوج بها فيرتوال غير فيرتوال درك بكري باش تلقى مرا نتايا تيليفون بورطا ما كانش انا حضرت عليها ما كانش بورطا تيليفون درك تعرض تفوت لها شيره من طاكسيفون تفوت لها شيره ولا الو واخي اختي فوتي لك سموه هذاك الشيره هذيك الشيره ما تعرفها عادك تفوتك تقسموا في الفيكس داروا كيما خرجوا بون كل شيء ساهل كل شيء منا دونك الناس راهم في تليفون يتزوجوا ايوا في تليفون الو ما يعرفها ما والو يديروا مارياج سكايب ويتزوجوا حنا نقولوا تليفون سكايب انا سكايب من بعد انا نروح على تليفون بورطابل لازم تخرج اغنيه عندي في التليفون خلينا انا نهضر هذه تاعتي البورطابل الناس في تليفون وتزوجوا وداروا دي كونتاكت والحمد لله وداروا دريه كي يجبدوا على رواحهم في هكا مع لا فامي قلت لها تقول لها هاي واري غير بالك عاد تشكل كذبت عليا في تليفون زوجت بك هو داير معاه 3 غراير 4 غراير شتات هما تليفون مليح ومن طون ماشي مليح لمن اللي يكون عنده برانسيب بنادم يحكم في روحه. حنا عندنا اقل بنادم يحكم في روحه يعرف شي يهضر يعرف شي يقول يعرف شي كونيكتي مع الناس. الفيسبوك مليح الفيسبوك ثاني مليح بصح لا كان فيسبوك لا كان فيسبوك خويا غير تشكل لا فيسبوك داروه ديره بور لي زامي ها دوك انا ثاني زدت التالي واحد اخرى هذا التليفون عطيها لك ثاني ماشي مليح تليفون بورطابل قلع سنه الرحيم قلع حنا ما قلعهاش دروك انت في ميزك عيدك مبروك ولا عيدك صغير تعيط له في تليفون. حنا بكري كنا نروحوا فاس فاس وديرونجي روحك وما كانوش كاين الواطه وما كانوش كاين نروحوا في بيسكليت كلونديستا روحوا منا باش تغافر واحد. هاد التليفون ماشي مليح انا نفهم في الناس على التليفون بورطابل دوك يدير هكا ميساج عيدك مبروك يخبط تو هذه ما طلعتش بعثها كاع هذا مهري هذا تو هذا انا شفتو تجيك ميساج عيدك مبروك عيدك مبروك عيدك مبروك هذه ميروا عندي راني حداك خطوه تولوا ما يغفروش تماتهم والديهم تقول لك ولدي في التليفون من داره الوي عيدك مبروك ما صابا عيطوا غايا لا باس الحمد لله. هذا سنة الرحيم قلعوها. انا ماذا بيا نعطينا كونسي انسان في اعياد كيما هادو والسكايب خرجوه باسكو انت راك في غربه راك في فرنسا عايش وما تجيبش بالك بي غالي بالك ما عندكش الدنيا كاع ما كاش فهمني دير سكايب وتشوف هذيك معليش الله غالب صعب تقول انت عايش في بلادك خطوه مع عمك باش تروح تشوفها تغافرها في تليفون ولا صاحبك تغافرها في تليفون ما كاش كاع كاينه هذه. حنا كنا بكري نغافروا فاس فاس ونديروا جوا حنا اجواني ونتلاقوا بالعبايات ونغافروا بعضنا بعض. علاش قلت لك هنا تليفون دار حاجه شابه ودار حاجه ماشي شابه وماشي شابه على واحد ماشي شباب ماشي شابه على واحد اللي ماشي ما تسموه في التليفون الو عيدك مبروك انايا ما نجمش ولا خسر الكزيونيتي ولا ميساج كلها راني قريبه لي خويا سنه الرحيم مليحه ثاني سنة الرحيم مليحة وفيها واحد الصوالح حاليا كون ندخلوا بالدين ديالك هذا اش غادي نقول لك. ماذا بينا نوصلوا صحاب فيسبوك ثاني وي جوستومون سي لا كيستيون ما يحطوش نيبورت ولا ما لي قصدته ما تحطوش نيبورت كوا صحاب الفيسبوك حطوا غير حاجه شابه وحطوا غير الحاجه الحلوه اللي نرضوا بها. حنا رانا مغنيين ولا نحشموا باش نحطوا الفيسبوك صوالح ماشي ملاح. تحصلوا في المغنيين انتوما ثاني ماذا بيا عندها شي هضره يهضر هضره شابه رانا نشوفوا اولادنا صغار كبار باسكو حنا دوك حنا كبرنا نعرفوا اولادنا ومن بعد ولادي انا ولدي في فيسبوك يلقى حاجه ماشي مليحه في فيسبوك سي غاف. حنا باسكو حنا نحشموا حنا ولاد فاميليا حنا كبرنا في وقت انا زايد 1969 وكبر في مدينه جده في بيبليك في الشعبيه
شعبيه مدينه جديده عارفوا كاع مدينه جديده انا بشعبيه تما يجي عنده كاع الوهرمه كاع تاع الحومات يجوا لي جزيريين عنابه باتنيين ما دايرين على فيسبوك يحطوا حاجه شابه بور حنا كي نشوفوا باش حنا خاطر ما يعيبولكش في فيسبوك انا عيبولي واحد انا ما عنديش فيسبوك باسكو علاه ما عندي ما نعرف له خاطر الناس حاله بلاصتي شبردوان ماذا بيا كاع اللي حالين بلاصتي ما كاش مشكل غير حل بلاصتي ودير فيسبوك وكونيكتي مع الناس بصح حط لي غير حاجه شابه انا نعطيك في دار حط لي غير حاجه شابه ما تحطش دو لابار باسكو رضوان شبردوان هاكي داير سي ليماج تاعك دوك بس خاصه لي ليماج تاعي انا صحاب فيسبوك كاع اللي حارب شبردوان ما نحسداش ما كاش مشكل خويا لا انت جان صغير تبغي رضوان وتحل شبردوان تحط الميور تاعك شبردوان والناس تامل بليك تاع شبردوان ما كاش مشكل مرحبا بك شاونا حطوا لنا غير حاجه شابه وكلمات شابين وكاع البيبليك تاعي يعيط لك ولا وانت كاع ماشي انت ريبوندي عليه كلام شباب كيما حنا نريبوندو على الناس كلام شباب هذه هي Ça nous a fait vraiment plaisir de te recevoir عندنا هنايا في Marsilia. On a appris pas mal de choses, surtout avec la chanson qui a fait un peu polémique. Polémique, voilà, Sidi Mohamed. Donc j'espère que le public il a compris. Voilà, c'est وجديد تاعك وقت يخرج. الجديد تاعي وقتاش يخرج. الجديد تاعي نورمالمون هاد اللي مات في بريمي ما ان شاء الله يخرج. ان شاء الله. هذا ما شاء الله واجد وقاضي صالحه والحمد لله. وفي هذيك لا شونسون تاع تزوجوا في التليفون ولا حد خرجها بلي تزوجت في التليفون سمحي لي تزوجت في التليفون وتلاقوا في التليفون سي بوسيبل بالك انتوما كي قعدت معاكم نديروا اغنيه نو خلاص ندي من عندكم الحمد لله في هذه القعده الحمد لله يا ربي الحمد لله كما نقول لكم الحمد لله يا ربي عرفنا بعضنا بعض وعرفوا شو رضوان عرفوا حميد عرفوا لونتوراج اللي مارسي كي عايشين فهمتيني مازال كاين الجورناليست عاقلين ويهضروا غايه مربيين الحمد لله وحنا بالك من هذه القعده دينا فايده ليك انت وليا انا ولي الكريم خونا الكاميرامان تاعنا وكاع الناس وهذا اللي قلت لي تليفون سي بوسيبل جو بونس حتخرج راكي فقتي بيا زعما سير سارتان بلي ديتها ولكن فقتي بيا 100% هذه هي. الوغ رضوان ما هي لا كيستيون اللي بغيت نبوزيو لك مالوروزمون ما بوزيناها لكش؟ لا كيستيون هذيك كانت في قلبك كنت باغي نبوزيوها لك اليوم مي ما بوزيناها لكش. عطينا لا كيستيون دابور ولا ريبونس بار لا سويت. لا كيستيون اللي بغيتك زعما تبوزيها لي وما قلتها ليش زعما تبعني غايه حميد روح راني متبعك. ان غرون بيزو بور لي زارجيريان تري بيان ونبغي الشعب الجزائري يولي غايه ونولوا كاع غايه وكما نقول لك خاوه كما نقولوا كما تلاقينا في قعده كما هكا تاع الصحراء هكا كما هذه القعده هذه شابه هذه في الصحراء قعدت فيها انايا كما قعدت تاع الصحراء هكا وقلنا هذه صافي تفكرنا بيامات والطين تفكرنا يامات باسكو هنا تما في هذه الحاله هذه كانت الدعوه فيها بنه نقلب محلولين ما كانش سكايب بورتابل فيسبوك تويتر كانت بنه وكانت القعده كنا ناكل الطعام كيما هكا كنا صغار وكانت الجار يحوس على الجار حنا ماذا بينا هذه الرحمه تعاود نردوها اللي عندها سيجار مدابسه يرانجيه باسكو الرسول صلى الله عليه وسلم وصل على الجار فهمت حنا ماذا بينا كيما نقولوا هذا منايفه واحد ينايف واحد يقطع في واحد نقلعوها باسكو علاه الدنيا هذه كانك دخلت من باب وخرجت من باب فوالا ايش بارك الله فيك ربي يستر خويا dernier mot Safia. نشكره encore une deuxième fois il nous a appris pas mal de choses on a connu maintenant شاب رضوان sa vie et tout ça donc نشكركم اعزائي المشاهدين كنتم مع قناه غوتر ويب ومع شاب رضوان في مارسيليا شكرا merci. Voilà donc c'était d'une sympathie très bien, merci encore une fois de nous avoir suivis, n'oubliez pas j'aime, n'oubliez pas vos commentaires, ça nous intéresse, bonne continuation et puis c'était Portrait d'artiste, Cheb Redouane, à très bientôt pour une autre histoire. Un grand bisou pour tout le monde.